في خيمة أبها في خيمة أبها في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بقلوب جاءتنا. حياكم الله ومرحبا ألف في هذه الأمسية الماتعة الصيفية الجميلة الندية بحضوركم وبحضور ضيفين جميلين عزيزين غاليين. ليلتنا في هذا المساء ليلة مختلفة، ليلة ننتقل فيها في بستان من المعرفة والثقافة والعلم والأخلاق، ليلة نتفكر فيها في عظمة هذا الخلق. اسمحوا لي قبل أن أبدأ، ما رأيكم نبدأ في القرآن الكريم؟ نبدأ بالقرآن الكريم؟ نبدأ. ولأن في ليلة أسمار وأسفار فإننا سنأخذ مقطعا من القرآن الكريم، لعل الصوت يكون واضح فيه، لكنه من مكان غال علينا جميعا. سجله أحد الأحبة في رمضان الماضي ونقله إلينا، وأنا أنقله إليكم، قد يكون حصريا لهذا اللقاء. صوت، ما في صوت يا إخوان. طيب عالجونا يا شباب مشكلة الصوت. الصوت كان ضابط إلا أنه ما ضبط معنا الآن، لم تضبط معنا. أزواجكم وأولادكم على الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن طبعا المقطع من أعظم مكان تهفو إليه النفوس، وأعظم سفر وارتحال نشتاق إليه جميعا من القدس. نسأل الله أن يمن علينا جميعا بصلاة في جنباته، قولوا آمين. أرحب بضيفين عزيزين كريمين، الأستاذ الدكتور عبد الله حامد الحمادي والأستاذ أحمد بدوي. أحييهم وهم أهل أسفار وترحال. فأما الدكتور عبد الله حامد فهو متخصص في أدب الرحلة، وله في ذلك أبحاث ودراسات سيثرينا، جمع طبعا بين التخصص الأكاديمي وبين السفر وحب السفر والترحال. وأما الأستاذ أحمد بدوي فهو رحالة، له رحلات منها ما نشره وعرفناه، ومنها ما بقي محفوظا في ذاكرته، وسنحاول بإذن الله تعالى أن ننبش هذه الذاكرة. قبل أن أبدأ أريد أن أقول أنه السفر والرحلة ليست شرا كما يتوهمه الناس. أولا فنحن نتحدث عن السفر والترحال في كل البلدان، ومنها هذا البلد أعظم بلد. فالرحلة فيه رحلة فيها من التفكر الشيء الكثير،
وفيها من العجائب والغرائب، فأنحن يعني قبائل شتى وشعوب لدى كل قبيلة منا عاداتها وتقاليدها. وأيضا السفر خارج المملكة يكشف لك عن شيء من عادات الشعوب وتقاليدهم. لن أطيل في هذا، لكن لا أريد أن نتوجس من فكرة السفر قبل أن نبدأ حتى نسمع من ضيفينا وننتقل بكم في أرجاء مختلفة. التصوير كل اللي تشاهدونه هو تصوير شخصي منا نحن، يعني لا نريد فيه أن يكون احترافية في نقل الصورة بقدر ما نريد أن تعيشوا الحدث والواقع كما عشناه في أحداث سترونها بإذن الله تعالى. أبدأ بالدكتور عبد الله حامد، أريد أن يعرفني بطاقته الشخصية. نحن سنسافر ولا بد أن نتعرف عليه ليستقل معنا طائرة هذا السفر والترحال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير، وشكر الله لكم هذا الحضور، وأرجو إن شاء الله أن تكون الرحلة ممتعة مع الرحلة. أشكر للقائمين على هذه الخيمة أن جمعوني بالزميل العزيز الدكتور ناصر والأستاذ أحمد، وأيضا أشكركم مرة أخرى على حضوركم. طبعا الاسم عبد الله أحمد حامد الحمادي، من مواليد أبها أو تحديدا قرية الوغل. قرية الوغل جزء من الأسفار أنه الناس يبغون يعرفون قرية الوغل في قبيلة العاصمي ربيعة ورفيدة، تبعد عن أبها بحوالي 20 كيلا تقريبا. درست المراحل الابتدائية والمتوسطة والثانوية والجامعية في مدينة أبها، ثم حصلت على الماجستير والدكتوراه من جامعة أم القرى، وأعمل عضو هيئة تدريس في قسم اللغة العربية بجامعة الملك خالد. لدي ابنان وبنتان، وشكرا لكم. ما شاء الله. ننتقل إلى الأستاذ أحمد بدوي يعرفنا عن نفسه بتعريف مشابه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. دقيقة أستاذ أحمد. بالمناسبة فمن المايك يتجهز، عندنا أسئلة وجوائز، وأسئلتنا غالبا هي سنطرح أو سنضع صورة لمعلم من المعالم في البلدان، ومن يعرف أين يكون هذا المعلم فله جائزة. أنا بالنسبة لي أحضرت معي جائزة حتى تعرفون أني يعني وطني، أحب الوطن، يعني مو أني أحب أسافر أني ما أحب وطني. جبت لكم دهن عود ما يباع إلا في السعودية، وأحضرت لكم عسل من عسل العوص من عند الشيخ أحمد بدوي جزاه الله خير، إضافة إلى هذه الهدايا. نعود إلى أستاذ أحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مساكم الله بالخير جميعا. والحقيقة فرصة سعيدة أن نتقابل مع هذه الوجوه الطيبة ونتناقش هذا الليلة في بعض النقاط البسيطة. وأخوكم أحمد بن عامر آل بدوي من مواليد مدينة الرياض، من أهالي رجال ألمع في منطقة عسير هنا. حقيقة البطاقة ما هي معي، ماني حافظ بعض أنا أحب نسألك العمر. على فكرة الدكتور عبد الله ذكرت عمرك كم؟ مواليد كم؟ مواليد عام 1388 بالهجري، بالميلادي أكسب سنتين، سأكون أصغر فيما يقول أهل الحساب. نحن هجري نحن ما شاء الله. مواليد 1970 1389 هجرية. ما شاء الله. الله يسلمك. الذرية لديك 3 من الأبناء؟ عندي 5. ما شاء الله. الله يصلحنا ولكم المسلمين جميعا. ما شاء الله. أريد أن أتحدث الحقيقة قبل يعني أن ندخل في تفاصيل بعض الرحلات حول ما مفهوم كل من الضيفين للسفر. ما الذي يجده في سفره؟ ما المتعة التي تخالجه إذا أراد أن يسافر؟ أتكلم عن السفر بمفهومه العام في الداخل وفي الخارج. أبدأ بضيفي الدكتور عبد الله. والله الارتحال هو نعمة من نعم الله سبحانه وتعالى على الإنسان. ليس هناك بالنسبة لي أجمل من أن أرتحل في أرض الله. هذا الارتحال هو حاجة بشرية لدى الإنسان منذ كان الإنسان على وجه هذه البسيطة. حتى يعني في العصر الجاهلي كان طرفة بن العبد يتحدث ويصف ناقته ويعجب بها لأنها تقضي على همه وحزنه
وإني لأمضي الهم عند احتضاره بعوجاء مرقال تروح وتغتدي. إذن عملية السير في الأرض هذه نعمة من نعم الله سبحانه وتعالى، يكسر الإنسان بها الروتين الذي يعيشه، ثم يعود مرة أخرى إلى مكان إقامته وقد تجددت حياته، إضافة إلى يعني خبرات كثيرة جدا يكتسبها الإنسان من سفره، لو لم يكن منها إلا التأمل في هذه الأرض وفي هذه الثقافات، التأمل الذي أمرنا الله سبحانه وتعالى به. جميل. أستاذ أحمد، بسألك سؤال. أول سفرة سافرتها، لا شك أول سفرة خاصة خارج المملكة، يبدأ الإنسان فعلا يقارن بين داخل المملكة وخارج المملكة، وقد تنبعث في نفسه مشاعر الفخر والاعتزاز وإجلال النعمة التي نعيش فيها. أريد أسأل عن أول سفرة لخارج المملكة، أين كانت؟ وما الذي وجده من مفارقات بين ما يعيشه في هذا الوطن وبين ما وجده في خارج المملكة؟ حقيقة السفر تعرف قيمة بلدك وتعرف قيمتك كإنسان في هذا البلد. يعني آخر سفرة اللي قبل أسبوع كنا في دولة في تنزانيا مثلا، كان معنا عدة السفر والرحلات وسياراتنا معنا، فوجدنا نهر اسمه نهر رواحة، نهر جميل جدا. فقلنا للسواق وقف في هذا المكان، نبغى نطبخ غدانا في هذا المكان. فقال يستحيل نتوقف في هذا المكان، لا أمن، نخاف من قطاع الطرق، نخاف ناس يجون يقتلونا ياخذون اللي معنا، نخاف ما نأمن نجلس دقيقة واحدة في هذا المكان. فأقارن بين تنزانيا البلد الإسلامي وبين السعودية، الحمد لله فضل من الله، تستطيع تنام في أي مكان وتجلس في أي مكان وتمشي في أي مكان، فأنت في نعمة هنا وفي رزق. ليس المال هو الرزق، بل النعمة هو الأمن اللي احنا فيه من فضل الله. فما استطعنا حقيقة لمدة 7 ساعات نتوقف، 7 ساعات عشان نتغدى ما قدرنا، حتى وصلنا وسط المدينة ونزلنا الرحال في وسط المدينة وحراسات وعسكر بالرشاشات، وطبخنا غدانا في وسط المدينة. في غير المدينة لا يستطيع أحد يتوقف. فأنتم هنا في نعمة مغبوطين عليها ولا نشعر بها حقيقة. النعمة والفضل اللي نعيش فيه في أمن وأمان لا يقارنه، يعني أي نعمة من نعم الله لا تقارن مع الأمن اللي نعيشه من فضل الله. فالحقيقة هذه يعني نقطة بسيطة، أن الواحد لا يشعر بقيمة بلده إلا إذا غادر البلد. يشعر بقيمة الأمن، يشعر بقيمة الإسلام، يشعر بقيمة الراحة النفسية. يعني أي بلد تروحه لن ترتاح نفسيا حتى تعود مرة ثانية. أنا جربتها في يمكن 50 بلد 40 بلد، ثري وفقير وبلد إسلامي، لا تجد راحة نهائيا إلا في هذا البلد الطيب المعطاء. جميل. أول بلد عفوا كان دبي ما يعتبر فرق شاسع، لكن استغلال في كل نقطة، أما هنا لا يوجد استغلال. جميل. إذن فعلا قضية الأمن قد تكون هي القضية الأبرز والأكبر. اسمحوا لي أن أنتقل، سأعرض مقطع. طبعا ترى الأسئلة معظم الأسئلة أصلا ما شاورتهم فيها، لذلك سنصادمهم بها. سأضع مقطع للدكتور عبد الله حامد، وأريده أن يعطيني ما الذي انطبع في ذهنه عندما شاهد هذا المقطع، مقطع فيديو. تحدث لنا يا دكتور عبد الله عن ما تشاهده الآن. ما الذي يعني فهمته؟ ما الذي انطبع في ذهنك من هذا المقطع؟ ماليزيا هي البلد الجميل والرائع، ومهما تحدث الإنسان عن جمالها وروعتها فلن يستطيع أن يفيها حقها. أذكر هذه الدولة منذ سنوات وأنا أرتحل إليها في أول أو ثاني رحلة، كان يعني أقمت فيها سنة التفرغ العلمي، وكانت من أجمل السنوات التي قضيتها مع العائلة هناك. ومن جمالها وطيبتها أنها يعني هي البلد التي يأوي إليها العرسان. ففي أي رحلة أذهب إلى ماليزيا تجد ما شاء الله تبارك الله العرسان يتجهون إليها بكثرة. أنت قمت فيها مدة في تفرغك العلمي أعتقد. نعم.
وسويت أبحاث. أظن في دراساتك كنت تتحدث أو تناولت عن قضية الكتاب الذين كتبوا في أدب الرحلة في بلاد المشرق. حدثنا في نصف دقيقة عن هذا. يعني باختصار شديد، الرحالة العرب الذين كتبوا عن ماليزيا مجموعة متميزة، ولكن المهم في الموضوع أن هناك أحد الأدباء المصريين قال إنه أول رحالة يصل إلى هذه البلاد ويصفها، بينما كان الرحالة السعودي علي حسن فدعق رحمه الله هو أول من وصل إلى هذه الدولة. جميل. وأنا ترى أختصر بناء على تعليماتك. طبعا واضح أن الدكتور عبد الله أجاب على السؤال، قال لي أي بلد وتحدث عنها. نفس الفكرة سأنتقل للأستاذ أحمد بدوي، سأعرض عليه أيضا مقطع. هذه كلها مقاطع يعني مصورة أنا صورتها يعني، وأريده أن يعطيني ما الذي ينقدح في ذهنه. لابد يكون يعرف البلد يعني من خلال هذا المقطع، ويعلق عن هذا البلد وزيارته له إن كان قد زاره. واحد اثنين الى خمسه. أربعين راس عندهم من نتش يا شيخ يجي يصلح. ايش اللي فهمته يا دكتور يا استاذ احمد؟ عرفت البلد؟ اعتقد الهند. الهند نعم. أي. الهند طبعا. الهند يسوقون بالمخلوف، اللي يروح للدول اللي تسوق بالمعكوس اول مره. يجلس طبعا، هو جالس محل الراكب وهو سواق، يعني في مكان السواق، فيفرمل معه اذا شاف خطر، ياخذ معه فرامل، يعيش حاله السائق وربكته. صادق. حدثنا عن الهند، ما دام زرت الهند يا استاذ احمد. زرت الهند نعم، العام الماضي كنت في الهند. الحقيقه الهند دوله عظيمه، دوله مرتبه، دوله زراعيه، يعني يندر، خاصه انا زرت جنوب الهند كيرلا بلاد المسلمين، فبلاد لا تجد فيها مثل بقيه البلاد شحاثين عند الاشارات او هومليس، يعني بدون بيوت، ناس مرمين في الشوارع. لا، الكل في بلادهم يعمل وينتج، معظمهم لديهم مزارع الهيل والبن والاناناس، يعني اكتفاء ذاتي عجيب في الهند حقيقه. وصنعوا سياحه وصنعوا صناعه ودوله منظمه ودوله عظيمه حقيقه. فالهند حقيقه يعني في ذاكرتي عظيمه حقيقه. جميل. تبغون نغير جو مع شعر بس انه برضه الشعر في رحله يعني. جميل. اجمل شيء في الرحلات، خاصه في الرحلات الخلويه، اذا صادفت ليله مقمره ثم تجلت فيها يعني قرائح الشباب، او تجلت فيها اصواتهم بالاشعار والاسمار على شبة الضوء. اعتقد ان اللحظات ترى رحله هذه. أيه. اللحظات هذه لا تنسى، ونحن اهل رحله في هذا الامر. يعني نحن عندنا وقت الشتاء نزول تهامه، ما احد يعني يترك هذه المنطقه، يعني يترك هذه الفرصه تفوته. اعطيكم بس مقطع لعل الصوت يسعفني. يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا ليلا ولا ليلا ولا لا. يا الله إني لك ويا المولى دعيتك، ما سجدنا لك وطفنا حول بيتك، غيرنا طمع في الرضا، فرض عن عبدي يسبح لك وهلل، فرض عن عبدي يسبح لك وهلل. ما بقول لكم من هو الشاعر لأنه معروف. الآن أبغى أطرح سؤال للجمهور إذا يسمحوا لي بس ضيوفنا. سأضع لكم معلم من المعالم، وأريد من يعرف هذا المعلم أن يحضر إلى هذا المكان ويأخذ جائزة. له جائزة طبعا، يبغى يأخذ الدهن العود، يبغى يأخذ العسل، الأمر إليه. أين يقع هذا المكان؟ طلعت الصورة في الشاشة؟ طلعت؟ طيب، هذا المكان لابد تعطيني الاسم. جدة برنيش اللي عند لا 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 ما حد يجي، اللي يعطيني الاسم، اسم الجامع، اسم الجامع. قدرنا ان المغرب. اي تفضل يا شيخ. ها تعال يا شيخ تعال. من اللي قال الحسن الثاني يأتي؟ اللي قال الحسن الثاني لا هذا هو قال الحسن الثاني يجي. طبعا
هو مسجد الحسن الثاني أكبر جامع في أفريقيا، ويقع على في الدار البيضاء في كازابلانكا، في على محيط على البحر الأبيض المتوسط. الحقيقة اللي هو الصحيح أنه مسجد الحسن الثاني، لكن وين الشيخ اللي قال مسجد محمد الخامس؟ سنعطيك ترضية، تعال جائزة ترضية، أما هذا الشبل فقد فاز بالجائزة الكبيرة. ما شاء الله. ودي أتعرف عليه، ودي بلاقط ميكروفون، في ممكن ميكروفون يا شباب؟ أول شيء تعال أنت، شوف قضية أنك أنت عرفت المكان هذا، يعني ما تعرفه، بس في واحد قال لك، اللي قال لك أبوك أخوك أبوك، ما شكيتوا فيه يوم عرف المغرب ولا عادي؟ ما وقع في نفسكم منه شك؟ عموما ما دام جاب اسمه والدك فحط على أبوك علامة استفهام، لكن أعطه الطيب هذا وخليه يتعطر ذا الليل ويحسن ما بينه وبين أهله. أعطاه وبيفهم، أعطاه وبيفهم. تعال أنت قربت، أنت جبت محمد الخامس، وهم الحسن الثاني ومحمد الخامس، يعني ما بينهم هم بينهم عائلة وأسرة واحدة، وهذا فتستاهل هذه الجائزة. ترى يمكن تكون والله أفخر من العسل، بس وقف خليني أشوف. والله أنها ممتازة، والله الله يجعلها بالعافية، تستاهل، الله يجعلها بالعافية، توفيق إن شاء الله. دكتور عبد الله، موقف يبدو موقف حصل معك في أمريكا في إحدى رحلاتك العلمية، فإذا يمكن أن تحدثنا عن هذا الموقف يعني نكون لك من الشاكرين. ونريد مواقفك أنت أيضا، وبخاصة أن صورتك في المغرب، فنريد أن نسألك في المستقبل بعض الأسئلة أيضا حتى نكسر الروتين. طيب. قبل سنوات كنا في مؤتمر في منطقة قريبة من واشنطن اسمها مورغان تاون. حينما حضرنا كنا نفطر صبيحة أول يوم في المؤتمر، ثم قامت إحدى الأخوات من الجانب النسائي وطلبت أن يكون هناك فصل بين الرجال والنساء في المؤتمر، بمعنى أن أوراق النساء تقدم في مكان منفصل لا يسمعهم ولا يراهم الرجال. الإخوة أو بعض الإخوة يعني الموجودين قال يعني ليس هناك يعني ضرر من أن تكونوا في مكان منفصل عنا، لكن الصوت يصل على الأقل ويكون هناك حوار ونقاش. كان هناك جدل في هذا الموضوع، فقام مدير المؤتمر وهو أمريكي وقال ما دام النساء يريدن أن يكن منفصلات عن الرجال فسنلبي رغبتهن، لأننا في أمريكا بلد الحرية والديمقراطية، طالما هم يريدون هذا الأمر إذن فليكن. وبالفعل كانوا منفصلين تماما، وليس مثل ما هو موجود لدينا أن الصوت يصل أحيانا ويكون هناك مشاركات. وبالتالي هذه أمريكا هي بلد الديمقراطية الداخلية، لكن أمريكا هي الدولة الظالمة المستبدة في علاقاتها وفي تصرفاتها الخارجية، لكنها في داخل البلد هي بلد ديمقراطي ويحترم الأكثرية ويحترم الحريات. جميل. أستاذ أحمد، ماذا عن الأصنام في اليابان؟ طبعا نأخذكم من أمريكا أقصى الغرب إلى اليابان في أقصى الشرق. الله يحييك. الحقيقة أنا سكنت مع أسرة في نهوماتسو، يعني شمال طوكيو. قالوا لازم تشوف اليابانيين كيفهم يعيشون وكيف يأكلون وكيف بعصيانهم ذيك تجرب تأكل معهم بذيك العصيان. قلنا طيب. المهم دخلت على الأسرة، يعني زي ما قالوا حنا كنا وفد حوالي 20 رجل، فحاطيننا في المنصة ويجوا يقدمون حفلة زي كل طاولة عليها أسرة، هم يدعون اسم الواحد ويجي يستلمه واحد ياباني، يعني الكفيل ياخذ الكفيل، يوزعوننا على الأسر. فالمهم أنا قاعد أضحك، كل ما جاء واحد يقول شوف الكفيل جاء، شوف شكل الكفيل، أضحك عليهم، أنا آخر واحد. يوم جاء اسمي فلان بن فلان مع عائلة اسمها عائلة ساكومي اللي عائلة ضخمة. إيه؟ ما شاء الله. المشكلة اللي جت تستلمني حرمة، ما هو رجال. قلنا الكفيل هذا فرحت معهم في سيارتهم ذاك يعني اليوم. تقسموكم فروق. ايوه كل واحد في بيت 20 بيت. ما شاء الله. اي والله. فما قصروا، جيت عندهم في البيت كذا. فيوم جينا نفطر ذاك اليوم، اول يوم نفطر، اخذوا من الرز، يفطروا الرز الساعه 7 الصباح،
واخذوا من البيض واخذوا من كل شيء شويه في صحن كذا كذا، هم يشلونه يروحون بعند صنم اسمه البوذا، وثن من وثن يعني أي. يحطون الرز عندهم يصفقون وما ادري ايش يقولون. قلت له يعني ايش القصه؟ قالوا يباركه الرب، يعني الرب لازم يبارك هذا الاكل. الصحن اللي قبله اليوم اللي قبله شلوه ورموه في الزباله. قلت طيب الرب ما اكل من الصحن اللي قبله يعني اليوم، وكل يوم بنفس الطريقه. يعني سبحان الله متقدمين جدا لكنهم في اشياء ثانيه متاخرين جدا. فالشاهد في الموضوع انه كل يوم هذا الرب يحطوا له رز ومدري ايش واكل، كل صباح لازم يبارك هذا الطعام. الميزه الحمد لله انهم يسلمون بشكل كبير، يعني اذا قلت لك في اليوم يسلم يمكن 100 او 150 يوميا من اليابانيين. يعني بسيطين جدا، ناس متفاهمين، ناس واعيين، لكن الدعوه ما وصلتهم. يعني جميل. الحمد لله في مركز للمملكه السعوديه للدعوه موجود في طوكيو، وفي ناس نشيطين يدعون وفي ناس يسلمون كثير جدا. حتى اذكر السواق اللي معنا ما رحنا الا قد اسلم، السواق اللي يسوق من هناك في والمترجم. فالحمد لله في نشاطات. حتى اذكر في شيخ اسمه نعمه الله، الله يعني يحفظه باقي حي ويرحمه كان مات لانه شيبه عمره حوالي 80 سنه، لحيته بيضاء الى هنا. درس عندنا في السعوديه، هو تركي، فكان يطلع بثوب زي ثيابنا هذه عندهم هناك في اليابان، ومعاه في جيبه مثل الخرج كذا يخرج منها اوراق ويحفظ كلمتين او ثلاث يابانيه. نحن نحب الشعب الياباني، الشعب الياباني عظيم، هم اعطانا نشره ما هو الاسلام باللغه اليابانيه. يسلم عليه ده كل يوم 20 30 شخص، هذا الشيبه كل يوم في المركز الاسلامي السعودي الموجود في اليابان. ما شاء الله. فكثر الله من امثاله. تفضل يا دكتور. إذا سمحتوا لي فقط أوجه سؤالا للدكتور ناصر عن أطرف المواقف التي جميل. أو أعطنا موقف من المواقف التي يعني عايشتها وأنت مرتحل ما عاد صارت مقابله. لا حتى يعني يكون في نوع من طيب ابشر، ساعطيكم موقف، لكن قبل ما اعطيكم موقف بوريكم منظر. جميل. ولا بقول لكم فين هو. اتوقع انكم ستستغربون وين هذا المكان، لكن بوريكم اياه الان. اللي يعرفه يعني تطوعا يقوله، ما في جوائز عليه، بس يعني من باب التطوع. ما حد يجاوب. نقولون على الشاشه، نقولون على الشاشه يا شباب. طالع لكم المشهد. خلاص جاوبوا بدون ما تشوفون. ايش قالوا؟ لا ها؟ نقولون على الشاشه يا شباب. طبعا هذا المشهد الحقيقه انه مشهد غريب يعني، لكن غرابته ليست فيه، غرابته في اين هو. يعني نحتاج بس الشباب ينقلون على الشاشه حتى نعرض لكم هذا المشهد والمواقف. سأعطيكم موقف الحقيقه وعندي عليه صوره هنا، موقف مصور. صح انه يعني يعطي دلاله اني ماني ذاك الشجاع، لكن فيه صدق مع النفس، يعني فيه صدق كبير مع النفس. انا ما ادري فيه طيب بس ما في، ما طلع معي. طيب خلونا نشوف المقطع هذا. منظر جميل صح؟ منظر جميل. فين تتوقعون المنظر هذا؟ الأمازون، إندونيسيا، ماليزيا. أيوة. وين لا فنزويلا. لا ما هو فنزويلا. طيب ما لو تقعدون إلى بكرة ما بتطلعونها لأنها قريب منا جدا في جزيرة العرب. هذا في صلالة هذا خلصنا. هذا المشهد أو هذا الملقط من صلالة. صلالة هذه مقاطعة تقع في أنا بالمناسبة قبل تقريبا 10 سنوات قمنا برحلة سميناها 5000 ميل. رحلة 5000 ميل تبدأ بحصار، وانتشرت حتى في مواقع يعني كثيرة أيام المنتديات. كانت عبارة عن رحلة بدأناها من أبها، ثم عن طريق منفذ علب في ظهران الجنوب،
ومن ظهران الجنوب إلى صنعاء، يعني عمران، ثم أيام ما كانت الأمور هادية يعني، ومن صنعاء إلى عدن، ومن عدن إلى المكلا، ثم دخلنا على المنطقة الفاتنة جدا بين اليمن وعمان، منطقة بكر. طبعا المنطقة هذه كانت منطقة شبه عائمة بين البلدين. تم يعني طبعا منطقة ما يعيش فيها سكان، ما فيها سكان، فيها قبائل مهرة. وبالمناسبة القبائل هؤلاء يتحدثون لغة عربية، لغة أمهرية، هي من أصول اللغات ما زالت موجودة وحية للقبائل اللي تعيش في المنطقة هذه. أرضهم كما تشاهدون الآن شلالات وأنهار في شهرين، شهر 7 وشهر 8 بالميلادي. أما الموقف اللي حصل، بس والله اللي بطول عليكم دكتور، عموما جهزوا لي أنتم برضو مواقف من السفر ما زالت عالقة في الذاكرة، وأنا سأعطيكم صورة، وهذه الصورة بليغة، صدق بليغة يعني. طيب إيش تتوقعون الصورة هذه؟ صورة إيش؟ ما طلعت معكم صح؟ طلعت معكم؟ لا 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 لا، في صورة الآن ستشاهدونها. هذه الصورة الحقيقة إنه بالماوس، حرك الماوس. أنا مسوي كل حاجة صح حسب ما طلبتوني. عموما هذا الصورة عبارة عن، كنت مسافر بعائلتي، أنا درست في دمشق، وكنت مسافرا بهم، كنت دائما بالسيارة أطلع وأتجول في بلاد الشام كاملة. وكان من ضمن الزيارات يعني، وأنا قافل من حلب باتجاه دمشق، استوقفني وقت الصلاة، قلت لازم نصلي. ثم جاني زيد يعني خشوع أكثر، قلت لازم نصلي في مسجد. طلعوا المسجد، خلوا الشباب يشوفونه يعني ايش، شوفون هو فعلا مسجد مغري. الشاهد اني طبعا كنت في منطقة اسمها تلكلخ. هذه منطقة تقع في الطريق من حمص إلى دمشق، ريف أشبه بقرية، يعني قرية كبيرة شوية. فدخلت في قرى صغيرة قبل ما توصل تلكلخ، قرى صغيرة. دخلت في قرية كان وقت العصر، بعد العصر مباشرة، وهي منطقة زراعية. لما دخلت على القرية هذه استوقفني منظر مسجد. أنا شفت مسجد، قبة خضراء وبناء أبيض، مسجد ما يجي بالك إلا مسجد. وقفت السيارة، ما كان في أحد، منطقة كانت خالية من السكان، اللهم من صوت ماطور ماء، صوته ما زال كذا في أذني، تعرفون صوت الماطور باقي في أذني، لأنها حادثة كانت عجيبة. الشاهد من الكلام أنه لما وقفت في المكان، تركت أولادي في السيارة وقلت الزموا أماكنكم سأكتشف المكان. قلتها لهم كذا طبعا عربية. طبعا كان الفكرة أني أبغى أشوف المكان، وإذا فيه مصلى نساء أو في كذا يعني، وخليتهم ومشيت. لما دخلت المكان هذا، وإذا ما هو مسجد، قبر، طبعا بناء فيه قبر، في وسطه قبر، وحوله فرش دائري حول القبر، فرش مسجد بس انه موجه على القبر، والقبر عليه قبة خضراء، والمكان نائي وبعيد، وفيه أثر دخون يعني بخورة. كان المكان مرة فيه بخورة بشكل كبير، جهوي ناصري يعني زي كذا. أنا لما دخل في آثار فناجيل شاهي باقي موجودة قريب في نفس الضريح هذا، قريبة منه، معناته في ناس قريب كانوا جالسين هنا. دخلت فانتابني شعور خوف رهيب، خفت الحقيقة من المكان. أنا ما أدري شباب ليش ما طلعوا الصورة؟ طلعوا لنا الصورة يا جماعة، نقولون على الصورة. خلاص برا الشاشة هي. فانتابني شعور، على الشاشة. لا يقول أطلع الماوس من الشاشة، برا الشاشة هي. فانتابني شعور الحقيقة خوف. خفت من المكان لدرجة رهيبة، لأنه الوضع كان مريب فعلا. أنا ودي بس يطلع المسجد، لأنه بتعيشون نفس الحالة اللي عشتها.
وأنا أنظر في جنبات هذا القبر. انتبهوا معي، انتبهوا معي، يعني ركزوا معي، لا أحد ينفجع ويقول خلوكم معي. وأنا أطالع في القبر هذا فجأة وإذا بالصوت تروني خففت الصوت أكثر. إيه والله إني بغيت أنشل، كاد أن يأتيني شلل وأسقط. طبعا إيش اللي حصل؟ الصوت من فين؟ وشو صوته؟ صوت عوالي، يبغون يتخاصمون من يجي مكاني في المرتبة الأولى، يطالع مع الطاقة يشوف ايش أنا عليه. فتضاربوا، فصاح واحد منهم بس إنه صاح في وقت عصيب، في وقت هو ما يعرف أنا إيش قاعد أعانيه من معاناة عظيمة. شاهد من الكلام، تركنا المكان وذهبنا إلى داخل المدينة. بالمناسبة كانت هذه أول مرة أشاهد فيها ضريح وأرى فيه العجب العجاب. بعد كذا لما في زرنا دمشق، وسط دمشق في قبر ابن العربي وهم يزورونه ويطوفون عليه، شاهدتهم. بل شاهدنا من يأتي من شرق آسيا يتجه إلى القبر وفي ظهرها القبلة، يأتون بدعم ويأتون بتوجيه ويأتون يعني برامج سياحية دينية يسمونها من أجل أن يزوروا هذا الضريح وهذا القبر. أترككم مع ضيفي الكريمين في مواقف ما زالت عالقة من السفر، ما زالت باقية في أسفارهم وترحالهم، ولعلي أعود أرضي أيضا بموقف آخر مصور، لكن بعد أن نسمع من ضيفينا حول ما الذي بقي في ذهنه من رحلة معينة، من سفرة، موقف طريف، موقف مخيف، موقف ما زال عالقا في ذاكرته بتفاصيله. تفضل دكتور عبد الله. الإخوة السودانيون من أنبل وأطيب الشعوب، ومن أكثرها كرما، ومن أقربها إلى الفطرة السليمة السوية. قبل سنوات كنت في الخرطوم، ثم تجولت على النهر، وكنت أريد أن أصل لمنطقة اسمها منطقة حبيبي مفلس. حبيبي مفلس. حبيبي مفلس. حبيبي مفلس. هذه الجلسات إذا جاءك ضيف وليس لديك مكان فيمكن أن تأخذ هذا الضيف إلى هذه الجلسة لأنها مجانية. فمشيت على نهر النيل وفجأة انقطع، لم أعد أستطيع أن أسير لأن هناك عوائق، فاتجهت لليمين وإذا بي في قصر رئاسة الجمهورية. ذهبت إليهم وقالوا حياك الله يا زول، ماذا تريد؟ قلت والله أريد أن أمشي على واصل الطريق. قالوا لا يمكن، لابد من سيارة تأخذك ثم تضعك في الجهة الأخرى لأنها منطقة يعني تحتاج إجراءات أمنية معينة. ثم قال لي الضابط، قال يا زول أنت داير تروح وين؟ قلت والله داير أروح جلسات حبيبي مفلس. قال يا زول كل السودان حبيبي مفلس، روح أي مكان تجد حبيبي مفلس. أيضا من المواقف التي لا أنساها على النهر أيضا هناك جولات بالقارب بمبلغ بسيط جدا، يعني يمكن 3 ريال أو أقل. فجئت سألت صاحب المركب، قلت أريد أن أنزل مع الركاب في جولة. قال لي طيب. قلت كم المبلغ؟ قال لي مبلغ زهيد لا أذكر. قلت لا المبلغ كبير. نظر إلي قال أنت يا زول من وين؟ فقلت له من بلد عربي شقيق من اليمن يعني. ثم قلت لا المبلغ ما أستطيع، وأعطيته ظهري وقلت السلام عليكم. فناداني قال تعال يا زول، خلاص أبشر ننزلك وتروح الجولة وترجع مجانا ولا أريد منك أي شيء. فالشعب أو الإخوة في السودان من أكرم ومن أطيب الناس الذين عايشتهم في هذه الرحلات. أسأل الله أن يوفقهم وأن يغدق بخيره على السودان، هذا البلد العزيز والشقيق. جميل. أستاذ أحمد، السؤال نفسه
تكرر موقف ما زال عالق في الذاكرة. الله يحييك. سلامة الله وبركاته. الموقف الله يحييك. جزاك الله خير. الله يحفظك. في دولة أوغندا. أوغندا هذه تنزل فيها وتقعد فيها شهر شهرين ما تحصل واحد يدخن ولا تحصل شيشة. ممنوع عندهم بقوة النظام استيراد الدخان أو التدخين، أو يشوفون أحد يدخن دخلوا السجن على طول مباشرة. دولة عظيمة حقيقة في هذا البند، يعني أعجبوني. ما في تلاقي واحد يدخن أبدا، لكن يسكرون سكرانين على طول، لكن ما الدخان. ما عليه أشهر. عجيب حقيقة إنه تجد خاصة في الشعوب الأفريقية، أي الشعوب العالم الثالث بشكل عام، إنك تجد شعب يمنع عندهم التدخين، يعني يعتبر شيء الحقيقة صراحة فيه غرابة. أذكر صورة طبعا من متع الأسفار الزيارة. أحيانا قد تسافر لبلد لتزور زيارة في الله ولله. فيه صورة إذا ما طلعت أنا بضطر إنه لن يبدو في شيء مشكلة عندهم في المخرجين هناك، إنه نغيرها بصورة أخرى. لكن عموما أذكر إنه شفت الصورة هذه؟ ما شاء الله. من يقول لي الشخصية الموجودة بينهم؟ الشيخ مطر. من؟ الشيخ مطر. الشيخ مطر، نعم. قبل أشهر مع وفد طلابي كان لنا زيارة للأردن، فقلت لهم في ليلة من الليالي سنذهب إلى زيارة أحد المشايخ اللي في أبها. كل هذول ما يعرفون الشيخ مطر الموجودين معه الشباب هذول. فذهبنا إليه. لما ذهبنا إليه يا أحبة والله إن جلستنا مع الشيخ مطر كانت لمدة ساعة، أنها بقيت في ذواكرهم في ذلك المساء، وإلى الآن ما زالوا يذكرون روعة وروحانية وعظمة تلك الجلسة مع ذلك الشيخ الفاضل. أرسلوا لي بعدين، طبعا احنا نشرها الشباب في وسائل التواصل، لنتفاجأ بما يقرب من 10 صحف إلكترونية وورقية أردنية تنشر هذا الخبر، وتقول طلاب سعوديون أوفياء من سارات عبيدة، طبعا حطونا كلنا في السرة، من سارات عبيدة يزورون شيخهم في الأردن. فكانت يعني من الزيارات الجميلة، والتي أيضا من فوائد السفر، ويمكن للسفر أن يظهرها ويبرزها. ما شاء الله. أسأل سؤال للجمهور طبعا، ولا بعدها ناخذ قصيدة؟ بعدها ناخذ قصيدة من رحلة قريبة، لكن خلونا ناخذ سؤال الجمهور، وبعدها عندي صورة للدكتور عبد الله وصورة للأستاذ أحمد، كل منهم يحكي لي عن صورة، طبعا صورة أخذتها منه هو، فأبغى أسأل عن هذه الصورة وعن تفاصيلها. لكن قبل ذلك أنا سأعرض عليكم مكان، وأريدكم أن تقولوا لي أين هذه الصورة، من أين؟ لعلها إن شاء الله تظهر بشكل سريع إن شاء الله. حرك الماوس. لا هم يقولون الماوس ما فيه مشكلة الماوس. عموما لعلي أنتقل إلى لا هو الإشكالية يقولون إنه النقل الفضائي ما ينقل إذا فيه أسفل وتحت. أنا ما عندي فيه شيء، الماوس مغلق هذا وأغلقناه تماما. طيب خلونا ننتقل إلى القصيدة. الهدف من القصيدة هذه إني أبغى أقول لكم شغلة، إنه ترى الترحال والسفر أحيانا قد تكون متعتها قريبة. هذه رحلة لبعض الأصدقاء، اللي يقول لي فين طبعا متطوع، ما عليه السؤال هذا ما عليه إجابة، طبعا من الأسئلة اللي ما عليها. ولا لن يعود وجاء دورك يا صباح، الليل ولا لن يعود وجاء دورك يا صباح، وسفينة الإيمان سارت لا تبالي بالرياح، الليل ولا لن يعود وجاء دورك يا صباح، إنا إذا وضع السلاح بوجهنا ضج السلاح، وإذا تلعثمت الشفاه تكلمت منا الجراح،
إنا إذا وضع السلاح بوجهنا ضج السلاح، وإذا تلاعثمت الشفاه تكلمت منا الجراح. يا دربنا يا معبر الأبطال يا زمن الفلاح، الليل ولى الليل ولى الليل ولى ولى لن يعود، وجاء دورك يا صباح. وين المكان هذا؟ صحاحين. هذا وادي بيش، وادي بيش، منظر جميل وبديع ونهر جاري، وأظنها الآن في يعني أفضل أوقاته، وأيضا مناظر يعني تستحق فعلا أنه نتجول فيها ونمتع النظر والعين فيها. دكتور عبد الله، هذه الصورة لها عندك لا خلينا نبدأ، معلش خلينا نبدأ بالأستاذ أحمد هذه المرة. أستاذ أحمد بودي لو يعطيني عن هذه الصورة، يعني تاريخ هذه الصورة وفكرة هذه الصورة. ودي الإخوان يطلعونها لنا في حتى لو عليها مشكلة إخراجية، هذا ممكن معنا، والمهندس ودي يأتي ليعالج المشكلة، لكن الصورة هذه مهمة. عموما أشرح لكم أنا اللي موجود في الصورة الآن. الصورة عبارة عن بقرة تذبح وحولها مجموعة من الأفارقة، فأريد من الدكتور من الأستاذ أحمد أن يعطيني إيش التاريخ، ما قصة هذه الصورة وما حكايتها. الله يحييك. حقيقة لما نحب نسوح ود الواحد يسوح ويستفيد أجر وحسنات، فكنا تقريبا كل يوم نذبح بقرة، نزور قرية من القرى الإفريقية الإسلامية في تنزانيا وفي أوغندا وفي الحبشة، ونذبح بقرة في كل قرية ندخلها. فكانت البقرة تكلف حدود 1100، ونذبحها حوالي صلاة الظهر، ويأتون 50 بيت 100 بيت في كل قرية يأخذون هذا، يتقسمون أنصاد، يعني كل واحد يأخذ جزء من اللحمة. المؤلم حقيقة في الموضوع أنه يقولون ما ذاقوا اللحم من عيد الأضحى العام الماضي، يعني لهم الآن سنة لحم ما ذاقوه. في بعض القرى نزورها بلاد المسلمين أنه ما يذوقون اللحم إلا في السنة، بس في عيد الضحى، كل سنة في عيد الضحى، من الأضاحي اللي تجي من السعودية توزع في البلاد في تلك البلاد. يعني حتى تقابل عينات. لقيت مرة بنت تشتغل في بيت في قرية مسلمة، هي راتبها 15 ريال في الشهر، 15 ريال في الشهر، يعني ما أدري ايش أقول، لكن فقر في بلاد المسلمين بشكل كبير جدا. ما راح تنفق أنت من نفسك وتقضي على يعني على شح نفسك إلا لما تشوف العينات والمناظر هذه بأم عينك. يعني مهما قيل فلن تجد أبلغ من نفسك لما تزور تلك المواقع. حقيقة أوغندا بلاد فقيرة، كانوا مسلمين أيام عيديد أمين، يوم كان رئيس مسلم. بعد ما تولى الرئيس المسيحي الآن يعني سحق المسلمين تماما خلال 20 سنة الماضية. تنزانيا كانوا مسلمين، كان نسبتهم 85%، الآن نزلت إلى أقل من 40%، الرئيس أصبح مسيحي. إثيوبيا مسيحي، يعني تنصير بشكل كبير جدا. يعني القرى نجيها الكنيسة يمكن زي هذا مرتين في القرى، والمسجد زنك من الزنك هذا مغطى مثلا. البير في الكنيسة، اللي يبغى مويه يروح الكنيسة. المسلمين ما في عندهم مويه، وحتى التدريس عندهم ضعيف جدا. إذا كان أصبحت مسيحي يمكن تتعلم في المدارس المسيحية، ما أنت مسيحي تصبح راعي غنم وتصبح كذا. ولذلك المسلمين يزدادون فقر كل سنة يزدادون فقر، كل سنة يزدادون يعني عوز. وبذلك أنا قابلت الدكتور بلال فيليبس، دكتور كندي، وهذه من الأشياء اللي تخلي واحد يعني يفخر ويرتاح لما يشوف زي العينات هذه. قابلت الشيخ إقبال، هذا هندي، والدكتور بلال فيليبس هذا. إقبال يعني من سلالات هندية، من أصول هندية، تركوا بلادهم في الهند وأتوا للدعوة في تنزانيا. تخيل مسلم يترك بلاده في الهند ويروح للدعوة في تنزانيا. يبنون مدارس للدعاء، يجي فيها دعاء من كل مكان في تنزانيا، يأكلونهم، يشربونهم، يسكنونهم، يصرفون رواتب المعلمين على الطلاب. 200 طالب تقريبا داعية. وحتى وحين جالسين مع المعلمين شوي اللي دخلت الشيخ إقبال، ما شاء الله رجل ملتحي، ترى النور في وجهه، قال أبونا وصل، أبونا اللي يصرف علينا ويصرف على الطلاب ويأكلنا ويأكل الطلاب ويشربهم، هذا الشيخ. فقلت شكر الله لك. قال الشكر لله، الشكر لله ليس لي. يعني شوف حتى هم، يعني إقبال حتى ما يجد اللغة العربية، مسلم يترك بلاده في الهند حتى يكون داعية في تنزانيا. بلال فيليبس، دكتور بلال فيليبس هذا كندي الجنسية،
يزور بلاد المسلمين كلها. أسس جامعة اسمها الجامعة الإسلامية عن طريق الإنترنت، فيها 250 ألف طالب الآن. الدكتور بلال فيليبس كندي يترك بلاده كل شهر في بلد من بلاد المسلمين، في بلاد أفريقيا بالذات عنده 250 ألف طالب، الدراسة مجانية على حسابه هو وفاعلين خير، مجموعة فعال خير. فالواحد يفخر أن الإسلام يخدمه غير العرب. يعني تخيل من كندا، من جامايكا، من الهند، يخدمون الإسلام ويسعون الإسلام حقيقي وينشرون الإسلام ويدعمون المسلمين في كل مكان، مع كل ما يعني من ضغط رهيب من المسيحية العالمية اللي هي الكاثوليك، ومن اللي قلت عنهم الصفويين، لاني اشوفهم شغالين بشكل جيد في تنزانيا وفي اوغندا، في كل بلاد تلاقي لهم لوحات ضخمه جدا، وفاطمه في كل مكان. ومع ذلك يقول لي واحد من النصارى في اثيوبيا، يقول يتنصرون وناكلهم ونشربهم ونعلمهم، اذا قدر واحد عمره 40 سنه احرم وراح مكه، يعني رجع الاسلام مره ثانيه. يقول نتعب عليهم 40 سنه ومع ذلك يرجع الاسلام في الاخير من فضل الله. فنقول ان شاء الله الاسلام منصور في كل مكان، ولكن لو واحد سافر وشاف بلاد المسلمين وشاف الاوضاع اللي يعيشون فيها المسلمين راح يكون اكثر سخاء واكثر انفاقا. ومن فضل الله ما اعلنا اعلان عن طريق السناب في جولات الاخيره 17 يوم الا غطيناها في نفس اليوم. يعني اذاعه، عملنا اذاعه اسمها قطوف الاسلاميه في اوغندا، وزعناها 200 كيلو متر، غطينا الدوله كامله، مدارس غطيناها، معلمين غطيناهم، مساجد بنيناها في نفس اليوم. نزل اعلان في نفس اليوم، المسلمين ما شاء الله ينفقون، وفيه ناس يستقبلون انفاقاتهم هذه وتنجز اعمالهم في نفس اليوم من فضل الله. شكرا استاذ احمد، تفضل. اضافه فقط، وانا قادم يعني مقارنه بين حالتين. مررت مكتب حفظ النعمه عند الاستاذ جابر الحمادي جزاه الله خير، وعرض علينا في هذه المنطقه كم ذبح خلال شهر من القعدان ومن الذبائح. والله العظيم يعني اعداد مهوله جدا جدا جدا. والأستاذ أحمد هنا يقول بعض القرى المسلمين في أوغندا لا يذوقون اللحم إلا مرة في العام. نحن يا جماعة في نعمة، والله لو كان أحد يتحدث عنها في كتب يمكن نشك في هذا الموضوع، لكن نحن نعيش هذا الموضوع، يعني شيء محزن. وبالتالي هذا الإسراف الموجود إن لم نتداعى جميعا إلى إيقافه، وإلا فنسأل الله أن يلطف بحالنا. جميل. أنا أريد الحقيقة الآن أن أعرض مقطع، ومقطع الحقيقة رهيب، وأعطيكم حكاية حكاية هذا المقطع أو حكاية هذه الصورة اللي تشاهدونها. لكن لا يمنع أيضا أن ننتقل إلى مكان آخر في هذا العالم الإسلامي الكبير. أعطيكم شيء عجيب يعني موجود. طبعا هذا المشهد من جامع الأمويين في دمشق، الجامع الأموي في دمشق، يؤذن فيه 7 مؤذنين، يؤذن واحد والبقية يردون نفس الأذان. شوفوا الأذان. كلهم مؤذنين المسجد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيد أيضا إلينا الجامع الأموي إن شاء الله، وأن ينصر المستضعفين من المسلمين هناك. أنا بس بوريكم، والله باقي في قلبي أوريكم المسجد بعد ما أعطوني الشباب إيش الحركة اللي ممكن نسويها. ما هو المسجد، عفوا، هو الضريح.
طلعوا لنا صورة الضريح يا جماعة. هذا هو الضريح، شكله مسجد يعني، ما أظن أحد يشك أنه بداخل المسجد يصلي. هذا كله عبارة عن قبر، ترى ما في مسجد. لذلك القبب هذه الخضراء تبنى على القبور في تلك البلدان. دكتور عبد الله، في صورة أريدك أيضا أن تعلق عليها، وبعدها سأتي عند الأستاذ أحمد ليعلق لي على صورة. إذا ما فهمها الدكتور عبد الله بشرحها له، لكن أيضا أريد التعليق عليها. هذه الصورة إيش اللي تفهمه منها يا دكتور عبد الله؟ معلش اختبار. هذا خلف كتاب مؤلف، وهذا الخلفية حقت الكتاب. أنتم تشوفون الصورة واضحة؟ إيش اللي تشوفونه بالصورة؟ في شيء إيران. طيب أنا بعطي دكتور عبد الله لأنه حضر مؤتمرات. أنا هذا الكتاب وجدته في أو كتب في المؤتمرات. هذا في إندونيسيا، في إحدى المؤتمرات حضرناها هناك، من فخرهم بالعربي والعروبة واعتزازهم بها. بالمناسبة المؤتمر اللي حضرناه اسمه مؤتمر معلمي اللغة العربية، يقصدون في الجامعات وفي التعليم الثانوي، لهم مؤتمر سنوي يجتمع فيه جميع معلمي اللغة العربية في إندونيسيا، ويقيمون مؤتمر علمي يعني كبير ويباع فيه الكتب. الناس الإندونيسيين اللي مؤلف كتاب يبغى يعرف بنفسه، يحط صورته وهو لابس غطرة وعقال من شدة إعجابه وفخره باللسان العربي. ودي الشباب يطلعون الصورة. من شدته بالاعتزازه بالعرب وبالعروبة ورغبته في أن يتعلم اللغة العربية، تجده يتصور وهو لابس الغترة والعقال من أجل أن يعني يضع نفسه في القالب العربي. دكتور عبد الله، حضرت مؤتمرات ممكن في إندونيسيا أو ماليزيا أو دول غير عربية، ما الذي تراه في حبهم وعشقهم لهذه اللغة، ومع أنهم لا يتقنونها لكن نظرتهم إلى هذه اللغة؟ في ماليزيا بعيد عن المؤتمرات فوجئت بأحد الإخوة السعوديين يقول: يا دكتور، هناك إيرلندية تريد أن تسلم وتريد أن تنطق بالشهادة كما باللغة العربية، وتسأل إن كان هناك أحد يعني متخصص في اللغة العربية، فجزاك الله خير، نبغاك يعني تلتقي بها، امرأة كبيرة في السن، ويعني تعلمها كيف تنطق الشهادة. فقلت لا بأس، تأتي إلى البيت. وبالفعل جاءتنا إلى البيت، وبدأت أقول لها بالاستعانة بإحدى البنات، يعني أحدثها عن حياة الرسول صلى الله عليه وسلم وعن الإسلام. حينما بدأت قالت: أسكت، لا تحدثني عن محمد، أنا لم آتي أسلم إلا وقد قرأت حياة محمد كاملة، وأعرف أنه تزوج خديجة وعمرها كذا وهو كان شاب، وهذه الأمور يعني لا تتخيل أني سآتي الآن وأعلن إسلامي وأريد أن تحدثني عن محمد صلى الله عليه وسلم وعن الإسلام. قلت: طيب السلوكيات المسلمين قد تكون. قالت: أنا أفصل بينكم كمسلمين وبين الإسلام. طيب كيف يعني دخلت أو رغبت في الدخول إلى الإسلام؟ قالت: توفي زوجي وكان مسؤول في الأمم المتحدة. تقول: كنت أقرأ الكتاب المقدس، لم أشعر براحة. قلت: هذه الليلة سأخذ القرآن أهداه لي أحد المسلمين الماليزيين. تقول: فبدأت أقرأ فيه فشعرت براحة كبيرة جدا. ثم الليلة الثانية والتي يليها تقول: فعرفت أن هذا هو الدين الحق، وجئتك الآن لكي تدرسني كيف أنطق الشهادة كما نطقها محمد صلى الله عليه وسلم. قلت لها: يعني ربما تقول إذا دير نوت قاد بات الله أند محمد إذا ذا مسنجر. قالت: لا، هذه اللغة لا أريدها، أريد اللغة العربية التي نطق بها محمد صلى الله عليه وسلم. وبالفعل يعني أسأل الله أن يكتب الأجر. حاولت وكانت تكتب وباهتمام شديد وحرص بالغ. فهذا الدين عظيم وهذه اللغة عظيمة، وفقط تحتاج إلى من يقدمها للناس، وبخاصة في هذا العصر الذي تحاول قوى عالمية واستخباراتية أن تشوه الإسلام بما تصنعه داعش وأمثالها. جميل. عندي سؤال ثقافي. طبعا الأستاذ أحمد بدوي في مواقع التواصل في الفيسبوك وفي تويتر
وفي غيره، خاصة في الفيسبوك، ويعني متخصص في في هذه التقنية. عنده برامج علمية، أنا بختبره في سؤال علمي، والله ما يعلم أني بأطرح عليه هذا السؤال، لكني أنا أتوقع أن عنده إجابة وتصوري كذا، وخلونا نشوف هو قاعد يعطينا من هذا العلوم ومن هذا التباتيك، هي فعلا صدق ولا هو يعطينا من شيء نقدر يقعد يصرف. أعطوني الشاشة، أعطوني بالله الشاشة. طبعا صورة غريبة من بحيرة في بلاد الشام، صورة ملفتة للنظر، يعني بمجرد النظر إليها ستكون ملفتة. نحن نعلم أن الماء حياة، الماء حياة، لكن الأشجار هذه التي غمرت بالماء جابسة. بالمناسبة معظم البحيرات التي نزورها يعني في تلك المنطقة وفي غيرها ربما، لكن في تلك المنطقة هي بهذه الطريقة، التي بعيدة عن الماء حية، والتي قريبة من الماء ميتة. فهل من تفسير علمي أو لك فيها تعليق على هذه الصورة؟ تفضل. كم الجائزة؟ وأنا الجائزة بنهبلك من حقات التغذية. الله يحييك. أنا عضو في جمعية المورينجا السعودية، حاولنا نأسسها في أبها وما استطعنا، كان عدد قليل، أسسناها في الرياض، جمعية المورينجا السعودية. فالمورينجا بنفس الفكرة هذه، نبتة عند غمرها بالماء لفترات طويلة تموت لأن الجذور تتنفس، وبذلك هي من النباتات التي تحتاج تربة رملية لتصريف المياه بسرعة، ولذلك النبات زينا يا البشر يتنفس زي ما نتنفس حين يتنفس النباتات برضه، وبذلك إذا غمرت الجذور حقتها لفترات طويلة لأنها تموت. كل الأشجار تقريبا بنفس النمط وبنفس الطريقة، يعني أي نبتة تغمر جذورها لفترات طويلة تموت مباشرة. هذا تفسير علمي لها، جميل. طبعا هذه موجودة في إذن هي موجودة في، بس على الأقل ما رأيته. سد بيش نفس الطريقة، سد بيش اللي انغمر. سد بيش نعم نفسها صحيح ماتت. صحيح. أعطيكم موقف لي ولا عندكم شيء؟ تفضل طيب تفضل. تفضل. مواقفك جميلة. هو موقف الحقيقة بقصيدة، يا سلام. بس قصيدة من شكل ثاني. يا سلام. في بلاد الشام يحبون الجلسة على الرصيف زي المركز، يمكن في الغربية عندنا نفس الطريقة، إنه يجلسون ويتناقشون. أنا لما درست هناك كنت أجلس معهم وأستمتع. بعدين يعطونك يعني إذا أحبوك وعاشرتهم، ما كان في سعوديين معي يعني في جيراني في الحي اللي كنت فيه، فعشت معهم يعني بكل تفاصيل حياتهم عشتها. فيه شخص اسمه أبو الخير، أبو الخير ما أدري اسمه كذا، أبو الخير الغنواتي أو كذا. أبو الخير هذا عنده وظيفة عجيبة. إيش وظيفته؟ وظيفة طالت أعماركم، إذا مات الميت يذهب إلى أهله ويطلبهم السرير والعصا والنظارة، بدل ما يرمونها يطلبها. هذه وظيفته، يأخذ أغراض الأموات ويعيد بيعها لناس في أماكن أخرى، ما دروا هي الحي ولا الميت. يمكن لو باعها في نفس الحارة ما انباعت، قالوا حقة ميت وهذه ولا نبغاها، لكن يأخذها وينقلها إلى مكان آخر ويبيعها على الناس من جديد. أنا أحس أنها تجارة رابحة يا جماعة، يعني تجارة حلوة، يعني لأنه الناس عادة، أسأل الله أن يرحمنا وإياكم، إذا فقدوا فقيد يأخذون أغراضها كلها ويعني يتلفونها، هذا يأخذها ويبيعها. أيضا من الأعمال التي يمتهنها أبو الخير هذا، يبيع اسطوانات غاز. عندهم الغاز يباع في عربات في الشوارع، ما هو لها محلات مثلنا، فهو أيضا يبيع غاز. الموهبة الجديدة اللي عنده أنه يقرأ قرآن في الموالد، يعني في المناسبات الدينية، في الاحتفالات الدينية عندهم يقرؤون قرآن، فهو يقرأ قرآن، وإذا خلص القرآن قلب على قصائد. قابلته فرحب بي بقصيدة، طبعا هم عادة مثل هؤلاء اللي يعني يتكسبون بإنشادهم وبشعرهم، يكون عنده النص واحد، وش اسمك أنت؟ أبو محمد، حطك في قصيدة وتوكل على الله، تطلع ممتازة في النهاية. ترى أعطيكم ودي الإخوان يطلعون أعطونا الشاشة. صوتك نشيدة من الخير، لاعبين كرة قدم صوتك حلو هذا، ساعة بيملك وساعة بينسب. هذا هو طبعا أبو الخير. صوت صورة بيجي إضاءة الآن بتجي شوية. طبعا صرفها على طول، ما في يقعد يفكر ولا ايش تبغى ولا شغلته يعني.
يا ليل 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 يا ليل. عشان الضوء بس. ابو معر شغلنا ذي. ايه. بالبحر لو فتكم بالبر فتوني بالتبر لم بعتكم بالتبن بعتوني. عيني يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل. بالبحر لم فتكم بالبر فتوني بالتبر لم بعتكم بالتبن بعتوني. أنا كنت وردة في البستان عطفتوني وكنت شمعة في البيت طفيتوني. يجي منه أبو سيد. وكنت شمعة عيني يا عيني يا روحي. نعم. أنا كنت وردة في البستان أطفتوني وكنت شمعة في البيت طفيتوني. يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليل. الله. طيب اسمك يا عيوني قول لي انت دليل حبي اللي اسمك على لساني يا وردي مالك تاني. انت وحدك سمراني وسعودي والله كماني لكن عليك اخواني احلى ورد الميداني. اسمك بالله فلان يا وردي بالالوان قالوا عنك من زمان اب ماهر بيحبك كمان. طبعا مثل هذول اللي يتكسبون بهذا الامر يعني سريع البديهه وحاضر الذهن. عندي حتى اعطيكم العسل الان. ساعطيكم مشهد منظر صوره لمكان ومن يعرف هذا المكان اين هو ياتي بعد ما نقول له يعني اول واحد ياتي بالاجابه الصحيحه. لا انتظر بس الصوره تطلع على الشاشه. هنا واحد لا هنا من الصف الاول. في واحد من الصف الاول. تفضل اي والله الشايب هذا انها الشايب هذا جاوب قبل شيء برضو جواب يبدو لي انها اجابتك اللي قبل شوي شيء. سلام ورحمه الله وبركاته. تعالين الله يحييك. مرحبا الله يحييك. تعالين وخلينا نتعرف عليك. موسى بن علي أحمد المالكي. موسى أول شيء أنت جبت قبل شوية عن صورة صح إن إجابة خطأ لكن المحاولة يعني ما أظن هو يا دكتور. ما أظن هو الأول. لا هو أجاب إجابة خاطئة ما طلع إجابة خاطئة. أنت حط إيش كان جوابك؟ الإكوادور اللي مشهد من صلالة حط الإكوادور. عموما كويس طلعت مع الإكوادور عشان ما حد يعرفها. طيب هذه أنت من ماليزيا. إيش اللي دلك إنها ماليزيا؟ كيف عرفت؟ أيوة أنت سافرت ماليزيا؟ طب ما قد خرجت من المملكة إلا مرة واحدة رحت الكويت ورجعت بسرعة. يوم أحسنت. عسكري. أوه عسكري صحيح. إذن هذه كيف عرفت أنت أنها ماليزيا؟ قلتها قبل شوي. من اللي قالها؟ أنت. بالله صدق أنا قلتها؟ أيوة امتثال الرجال. بالله شفتها في الفيديو. هذه ما أحد ما يعرفها. التوأمين والله جابها يا أبو أحمد. التوأمين جابها صح. هذا طبعا عسل. جزاك الله خير. عسل ممتاز والله أعلم. الله يكون شفاء. يلا شفاء إن شاء الله بإذن الله. الله يعطيك العافية. جزاك الله خير. الله يرفع قدرك. يلا والتوفيق إن شاء الله. لعلي بقي يمكن دقيقتين أو 3 دقائق سأختم هذا اللقاء أو انتهى الوقت. إذن كلمات يسيرة من ضيوفي في هذا المساء يعني يقفلون بها هذا اللقاء
باختصار في كلمات موجزة. تفضل دكتور عبد الله. شكرا لكم جميعا، وأرجو إن شاء الله أن نكون قد قدمنا شيئا مفيدا، واعذروا واستروا. شكرا لك دكتور. الله يحييكم. حقيقة الوقت قصير، عندي أشياء كنت بقولها لكن في وقت لاحق. نقول اللي يبغى يعرف قيمة بلده يخرج خارج بلده وتشوف النعمة اللي أنت فيها الآن. نحمد الله ونشكره. شكرا لكم، شكرا لكم على هذا الإثراء وهذه الجولة الماتعة في أسفاركم وفي حياتكم. نأمل أن نكون قد قدمنا شيئا ممتعا على الأقل للحضور الكريم، إلى أن نلتقي إن شاء الله في لقاءات أخرى وقادمة. ينقطع عنا البث نظرا لانتهاء الوقت. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا